السلام عليكم. لو انت اسكندراني خبير فغالبا الفيديو ده مش هيبقى فيه حاجات جديدة بالنسبة لك، لكن لو نفسك تقضي يوم مختلف وجميل في اسكندرية فاسمع الفيديو ده لانه اكيد هيديك افكار واماكن يمكن تكون ما تعرفهاش قبل كده. شوف يا سيدي، هتاخد القطر الصبح بدري على قد ما تقدر، لكن لازم تكون شبعان نوم برضه، عشان الواحد وهو مش شبعان نوم بيبقى المشوار متعب عليه. هتنزل محطة مصر. ايه محطة مصر دي؟ ايوه، في ناس كتير ما يعرفوش انه محطة القطر الرئيسية في الاسكندرية اسمها محطة مصر. كده القطر دخل بينا محطة مصر. هتنزل من القطر. الخروج من المحطة المتغطية دي بيكون انك تمشي في نفس اتجاه القطر اللي انت كنت راكبه، يعني تنزل منه وتكمل مشي على الرصيف كأنك كنت راكب القطر بالظبط. هتخرج من المحطة هتلاقي نفسك في ميدان كبير اسمه ميدان الشهداء، وده في وسطيه حديقة كبيرة وفيها نصب تذكاري للشهداء. لما تخرج من المحطة هتمشي ناحية ايدك اليمين وتسأل على شارع النبي دانيال. عشان توصل له هتعدي الميدان بس بورب ناحية ايدك اليمين. خليك ماشي على طول في شارع النبي دانيال، واللي في اخره هتوصل لحتة اسمها محطة الرمل، وبعد كده هتوصل ميدان سعد زغلول وتمثال سعد زغلول اللي على البحر. لاحظ بقى وانت في المناطق دي كلها المباني الايطالي والمباني اليوناني والفرنساوي والبلجيكي، لانه المكان ده بجد حتة من اوروبا، بالمباني وبالشوارع وبالمحلات. في محلات هناك تاريخها يمكن أقدم من 100 سنة. بعد ما تشبع من المكان ده هتروح على البحر على الكورنيش، وهتاخد صور حلوة مع البحر والعمارات، وبعدين تكمل مشي لغاية النصب التذكاري للجندي المجهول. وأنصحك تسيب البحر في الحتة دي وتتمشى ناحية ميدان المنشية، يعني وانت ماشي على الكورنيش هتحوت شمال عند النصب التذكاري للجندي المجهول، وتروح ناحية ميدان المنشية لغاية ما تلاقي تمثال إبراهيم باشا. هتتصور مع تمثال إبراهيم باشا وتيجي راجع البحر تاني. يعني هتدخل من الشارع ده. شوف معايا الخط الأسود ده هو خط السكة الحديد اللي وصل بيك هنا لمحطة مصر اللي متغطية بالغطاء الأزرق ده. بتطلع من مبنى محطة مصر تلاقي نفسك في الميدان الواسع الأخضر ده، قلنا ده ميدان الشهداء. هنمشي كده عشان نروح ناحية ايدنا اليمين وندخل في الشارع ده، هو الازرق ده شارع النبي دانيال. شارع النبي دانيال تمشي على طول على طول على طول لغاية ما توصل لشارع صفية زغلول. لو عايز توصل لمحطة الرمل تدخل يمين، ولو عايز توصل لميدان سعد زغلول هتمشي قدام كده، تعدي هنا كده على طول وتمشي. يعني المنطقة دي كلها ممكن تلف فيها مثلا قد نص ساعة كده. هتلاقي نفسك بعد كده على كورنيش البحر. بتمشي على كورنيش البحر مسافة مش كبيرة قوي، حوالي 4 دقايق مشي، لغاية ما تلاقي نفسك عند النصب التذكاري للجندي المجهول. وساعتها انا قلت لك ممكن تدخل كده وتلف كده وترجع البحر تاني، بحيث انك تتصور مع تمثال ابراهيم باشا. بعد ما اتصورت مع تمثال ابراهيم باشا ورجعت للبحر تاني، فانت دلوقتي ممكن تركب ميكروباص. يفضل تركب ميكروباص لو عايز تروح القلعة، لان المسافة من هنا لغاية الملف اللي عند القلعة ده مسافة 1.5 كيلو. فلو انت مش عايز تمشي 1.5 كيلو على البحر يبقى تركب الميكروباص. الميكروباص هينزلك هنا بعد جامع المرسى والعباس بشوية. هتنزل هنا ممكن تروح حلقة السمك، وممكن تدخل هنا متحف الأحياء المائية، وممكن تروح للقلعة اللي احنا شفناها من شوية. الفيديو اللي بتفرج عليه معاكم ده أنا سجلته في سنة 2015 واحنا دلوقتي في سنة 2020. زي ما انتم شايفين منظر البحر جميل جدا وفي طحالب خضراء. ده الطريق اللي يوديك للقلعة. واضح ان الناس مش محافظة ابدا على نظافة المكان، وفي عمال بيحاولوا ينظفوا الكوارث اللي الناس عاملاها. للأسف يعني ما عندناش حكاية ان احنا ناكل ونشيل الفضلات معانا. لما بتدخل القلعة بتلاقي الحديقة الخضراء الجميلة دي قدامك، والقلعة شفناها دلوقتي على يمينك. منظر جميل الحديقة الخضراء دي، هتاخد فيها شوية صور مع القلعة. دي الواجهة بتاعت القلعة، واحنا دلوقتي هنروح على ايدنا اليمين هنبص كده بصة في المكان ده. غالبا ده المكان اللي انا دخلته عشان اطلع للادوار الاعلى واعلى واعلى، لكن انا مش هطلع دلوقتي.
انا هرجع دلوقتي والف من ورا الحيطة دي كده. مكان جميل جدا اهو، هو ده المكان اللي ورا القلعة وبيبص على البحر. شوفوا منظر البحر من هنا خرافة، منظر جميل جدا. ده منظر البحر من خلف القلعة، واحد قاعد يصطاد سمك اهو، وادي المنظر. انا باخد الموبايل بتاعي وبطلعه كده بره عشان اجيب المنظر كله باين ازاي وشكله عامل ازاي. دي الصخور اللي ورا القلعة. ان شاء الله بعد ما يخلص منظر القلعة ده انا هجيب لكم ازاي تقضي يوم حلو وجميل في اسكندرية. الفيديو اللي انت بتتفرج عليه ده مش مجرد انك هتشوف القلعة وخلاص، لا، لو مشيت الفيديو شوية هتلاقي ازاي ترتب لرحلة حلوة في اسكندرية او يوم كويس تقضيه في وسط البلد في اسكندرية. تاخد هناك احسن صور، بس خلي بالك من نفسك. ده بقى جوه القلعة، جوه القلعة نفسها، الممرات بقى والدهاليز والنوافذ اللي كانوا الجنود بيراقبوا منها كل حاجة. شوف التصوير اللي انا هصوره لك دلوقتي، هتشوف حاجات رائعة جدا ومنظر البحر جميل جدا. نطلع السلم ده. ده برج مستدير، احنا داخل البرج اللي هو برج مراقبة، في واحد نايم زي ما كان الجنود بيناموا زمان. وادي المنظر من النوافذ دي، المنظر كده من النافذة لوحده يعني حلو ملهم. ناس كتير بتشخبط على الحيطان. منظر البحر جميل بصراحة. وادي اخر جزء في فيديو القلعة. شوفوا المنظر ده اللي انا هعمله لكم. دخلت الموبايل جوه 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 خالص علشان اجيب لكم المنظر من الفتحة الضيقة جدا دي. احنا كنا واقفين تحت من شوية هنا عند العواميد دي او القوالب دي، لكن دلوقتي احنا جوه القلعة نفسها، وده المنظر من فوق القلعة خالص.